الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. أفامنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون. حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله. दूसरी रकात में सजदा है। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ويستعجلونك بالسيئات قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال ولله يسجد ما في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. الله أكبر. قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار
أنزل من السماء ماء فسالت أودية بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. للذين استجابوا لربهم الحسنى والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أولئك لهم سوء الحساب ومأواهم جهنم وبئس المهاد. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب ولو أن قرآنا سيرت به الجبال أو قطعت به الأرض أو كلم به الموتى بل لله الأمر جميعا أفلم ييأس الذين آمنوا أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا ولا يزال الذين كفروا تصيبهم بما صنعوا قارعة أو تحل قريبا من دارهم حتى يأتي وعد الله إن الله لا يخلف الميعاد ولقد استهزئ برسل من قبلك فأمليت للذين كفروا ثم أخذتهم فكيف كان عقاب أفمن هو قائم على كل نفس بما كسبت وجعلوا لله شركاء قل سموهم أم تنبئونه بما لا يعلم في الأرض أم بظاهر من القول بل زين للذين كفروا مكرهم وصدوا عن السبيل ومن يضلل الله فما له من هاد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله استغفر الله استغفر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لهم عذاب في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أشق وما لهم من الله من واق مثل الجنة التي وعد المتقون تجري من تحتها الأنهار أكلها دائم وظلها تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه
قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب. أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب. وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار. ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذا أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهما في الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ. مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق إن يشاء يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل
أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الله بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون ये बात आई थी कि अल्लाह ताला की सुन्नत ये है कि किसी कौम पर अजाब अल्लाह नहीं चाहता बल्कि एक आयत में मा यफ़अलुल्लाहु बिअज़ाबिकुम इन शकरतुम व आमनतुम अल्लाह ताला तुम्हें अजाब दे करके क्या करेगा अगर तुम शुक्रिया अदा करो अगर तुम ईमान ले आओ तो अल्लाह अजाब देना नहीं चाहता लेकिन जब हुज्जत ताम हो जाती है और हर तरह के दलाइल आदमी इनकार करता चला जाता है सूरज की रोशनी का इनकार करता है नबी एक सूरज की रोशनी से बढ़ कर के होते हैं जब उनके दर पे आज़ार हो जाता है तो फिर आदमी की शामत आ जाती है तो ये एक प्रोसेस होता है जिसका तज़किरा है तो पहली आयत में बतलाया गया कि हम किसी भी बस्ती में अगर कोई नबी भेजते हैं तो जब वो तबलीग करते हैं तो जाहिर सी बात है कौम आसानी से चीज़ को कबूल नहीं करती तो साथ में आसमान और ज़मीन भी गवाही देते हैं कैद साली मुसल्लत कर दी जाती है ज़लज़ले आते हैं कसाद बाजारी हो जाती है महंगाई होती है ये सारी चीज़ें इसलिए है ताकि ये रुजू करें इनकी अकड़ी हुई गर्दन झुक जाए इन्हें ये समझ में आए कि सारी चीज़ों की डोर हमारे हाथ में नहीं है इसका रिश्ता इसका ताल्लुक अल्लाह की ज़ात से वरना ये सारी चीज़ें हम टाल सकते थे अपने ऊपर आने वाली आफत से हम बच सकते थे लेकिन हमारी कोई तदबीर कारगर नहीं हो रही
کوئی مسیحائی کا کام ہمارے لیے نہیں کر پا رہا ہے، تو یہ ایک بہترین موقع ہوتا ہے کہ آدمی رجوع کرے، حالات دیکھ کر کے، پریشانی دیکھ کر کے، جسمانی بیماری دیکھ کر کے، وبائیں دیکھ کر کے۔ لیکن جب آدمی اس پہلو سے رجوع نہیں کرتا، حالات کا مارا اگر رجوع نہیں کرتا اللہ کی طرف، تو دوسری سنت ہے، دوسرا طریقہ ہے، وہ کیا ہے؟ ثم بدلنا مکان السیئۃ الحسنہ، جو بری حالت تھی اسے اچھی حالت میں تبدیل کر دیا جاتا ہے، فصلیں لہلہانے لگتی ہیں، دکان انتہائی ترقی پر چلی جاتی ہے، صحت آ جاتی ہے، تندرستی آ جاتی ہے، بیماریاں ختم ہو جاتی ہے۔ ایسی صورتحال ہوتی ہے کہ آدمی جس کو ہاتھ لگاتا ہے ایسا لگتا ہے کہ وہی چیز سونا بنتی چلی جا رہی، تو یہ حالت ہو جاتی ہے۔ ہم بالکل الٹ دیتے ہیں معاملہ۔ ثم بدلنا مکان السیئۃ الحسنۃ حتی عفوا، یہاں تک کہ خوب پھلنے پھولنے لگ جاتے ہیں، ترقی کرنے لگ جاتے ہیں۔ اب کیا ہوتا ہے؟ مفسرین کہتے ہیں یہ جو آزمائش والی حالت ہوتی ہے، پریشانی والی، حالات والی، اس میں آدمی کے لیے رجوع کرنا بھی آسان ہوتا ہے، استقامت اختیار کرنا بھی آسان ہوتا ہے۔ جب آدمی اس میں راہ راست پر نہیں آئے تو یہاں اس حالت میں راہ راست پر آنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ یعنی جب مال ہے، خوشحالی ہے، فراوانی ہے، ترقی ہے، غم رنج و الم نہیں ہے، تو آدمی اور بگڑ جاتا ہے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا مشہور واقعہ ہے، ان کے دور میں ایک بڑا فتنہ اٹھا تھا خلق قرآن کا۔ بہت سے لوگ آزمائش کا شکار ہوئے۔ مامون کے دور میں یہ سلسلہ چلا، انہیں پابند سلاسل کیا گیا۔ امام صاحب کو بس اس وجہ سے کہتے تھے قرآن اللہ کا کلام ہے، غیر مخلوق ہے۔ بہرحال اس وجہ سے انہیں سزا دی گئی اور ایسے کوڑے مارے جاتے تھے۔ کوڑے مارنے والا کہتا تھا کہ اگر میں کسی مضبوط ہاتھی کو بھی یہ کوڑے مارتا تو وہ بلبلا اٹھتا، لیکن عزیمت کے پہاڑ تھے، استقامت کے پہاڑ تھے، ایک ہی جواب دیتے تھے، اعطونی شیئا من کتاب اللہ و سنت رسول حتی اقول لی، تم لاکھ تشدد کرو، میری جان چلی جائے، جو کچھ ہو جائے، یہ تو نہیں ہو سکتا کہ جو میرا اسٹینڈ ہے تمہارے تشدد کی وجہ سے اپنا اسٹینڈ اور موقف تبدیل کر دو۔ ہاں کوئی سنت سے، کوئی قرآن سے دلیل پیش کر دو، میں ماننے کے لیے تیار ہوں۔ تو انہیں لے کر کے جایا جا رہا تھا۔ یہ مامون جو تھا بہت ہی جبروت والا بادشاہ تھا، بہت ہی جلال والا، اس وجہ ایک بڑا پاور اس کے پاس تھا، اور اس وقت کی سپر پاور طاقت روما کو کہتا تھا یا کلب الروم، اس طرح ایڈریس کیا کرتا تھا، او ڈاگ آف روما، یعنی یہ انداز تھا خطاب کرنے کا۔ ایک مسلم خاتون کو اس نے قید کر لیا تھا، تو اس موقع پر یہ انداز تھا کہ ایسا لشکر میں بھیجوں گا جس کی ابتدا تمہارے پاس ہوگی اور انتہا میرے پاس، یعنی اتنا بڑا رہے گا۔ تو یہ انداز تھا، لیکن بہرحال یہ بھی اس فتنے میں امام صاحب کے ساتھ اس نے زیادتی کی۔ تو بڑی مشہور ایک دعا ہے، انہوں نے کہا تھا یا سیدی، یا اللہ قد غر حلمک ھذا الفاجر، یا اللہ آپ کا جو حلم ہے، جو بردباری ہے کہ آپ ساری چیزیں دیکھتے رہتے ہیں، ڈھیل دیتے رہتے ہیں، اس نے اسے جری بنا دیا ہے، ظلم پر آمادہ کیا ہے۔ اس انداز سے جب دعا کی تو بلایا تھا کہ میرے پاس لے کر کے آؤ، راستے میں خود ہی چلتا بنا۔ بہرحال پھر آگے جو مامون کے بعد معتصم کا دور ہے، تو اس نے بھی مظالم کے پہاڑ توڑے ان پر، اور وہ کہتا تھا کہ آپ میری بات مان لیں، میں اپنے ہاتھوں سے بیڑیاں کھولوں گا، لیکن کہتے تھے وہی ایک چیز ہے کہ میرا یہ جو موقف ہے قرآن و حدیث سے کوئی دلیل لے کر کے آؤ، میں تبدیل کرنے کے لیے تیار ہوں، ورنہ تو کوئی صورت نہیں۔ راستے میں جا رہے تھے، لے کر کے انہیں ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل کیا جا رہا ہے۔ اصل جو بات میں بتلانے جا رہا ہوں، ایک ابو الہیثم ڈاکو ملا، اس نے کہا مجھے جانتے ہیں؟ کہا نہیں۔ کہا میں ابو الہیثم ڈاکو ہوں، میں نے تقریباً اپنی پشت پر کوئی 15,000 کوڑے کھائے ہیں چوری کی وجہ سے، لیکن میں نے چوری نہیں چھوڑی۔ آپ تو حق کے راستے پر ہیں، سنت کے راستے پر ہیں، امت کی نگاہیں آپ پر ٹکی ہوئی ہیں، لہذا مجھ سے سبق حاصل کرنا، آپ اپنا موقف تبدیل مت کرنا، کہیں آپ ارادہ بدل مت دینا۔ تو ان کے صاحبزادے فرماتے ہیں امام صاحب کے کہ آخری عمر میں اکثر ابو الہیثم کے لیے آپ دعا کیا کرتے تھے۔ میں نے پوچھا کہ یہ کون ہے ابو الہیثم؟ تو اس موقع پر پورا واقعہ بتلایا
یہ آگے جو اگلا دور آیا، ایک بادشاہ یہ روکڑے بہت بھیجتا تھا، اشرفیوں کے توڑے بہت بھیجتا تھا، تو کہتے تھے کہ کوڑے سے زیادہ توڑے خطرناک، یعنی جب پیسے کا لالچ دیا جاتا ہے، عہدے اور منصب کا لالچ دیا جاتا ہے، جب خوشحالی کی صورتحال آتی ہے تو آدمی کے لیے پھسلنا زیادہ آسان ہو جاتا ہے، اور حالات میں استقامت اختیار کرنا اس کے مقابل یہ زیادہ آسان رہتا ہے۔ تو یہ جو حالت ہوتی ہے خوشحالی کی، تو اس کے لیے دعا کیا کرتے تھے کہ اس کی وجہ سے جب میرا دل اور ارادہ ڈگمگاتا تھا تو مجھے وہ چیز یاد آتی تھی کہ وہ غلط راستے پر ہو کر کے ثابت قدم ہے، تو میں سیدھے راستے پر کیوں ثابت قدم رہا۔ تو ہمارے لیے بھی سبق ہے کہ ہم یہ سوچیں اگر ہمارے ساتھ کوئی غلط کر رہا ہے، غلط راستے پر ہو کر کے غلط راستہ نہیں چھوڑنا چاہ رہا، تو ہم سیدھے راستے پر ہو کر کے، سنت کے راستے پر ہو کر کے، ہدایت کے راستے پر ہو کر کے ہمیں اپنا موقف کیوں تبدیل کریں، ہمیں نہیں تبدیل کرنا چاہیے۔ تو استقامت بہت بڑی دولت۔ تو دوسرا انداز یہ ہوتا ہے کہ پھر وہ بدحالی خوشحالی میں تبدیل کر دی جاتی ہے، یہاں تک کہ خوب پھلنے پھولنے لگ جاتے ہیں۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ کہتے ہیں قالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء، کہتے ہیں کہ یہ چیز تو ہوتی رہتی ہے، اتار چڑھاؤ لگا رہتا ہے۔ یہ حالات اتار چڑھاؤ ہمارے باپ دادا کے ساتھ بھی آیا، ان کے دور میں کبھی خوشحالی ہے کبھی بدحالی ہے۔